السلام عليكم صحاباتي، نهاركم مبروك وربي يعطيكم راحة البال وين ما كنتو. ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم، ومرحبا بكم في فيديو جديدة. قبل ما نبداو في الفيديو ما تنساوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اخيرا جيت وجبت لكم الفيديو اللي هو فرشت الصالون تاعي. تبعوا الفيديو حتى للتالي ونحتاج ارائكم. اي حاجة تشوفوها ماشي هي هذيك اكتبوها لي في les commentaires، راني نقرا كاع les commentaires تاعكم. وشكرا شكرا على التعليقات تاعكم في الفيديوهات اللي فاتوا. والله يا صحاباتي راني من نقرا les commentaires تاعكم نولي نبتسم بلا ما نحس بروحي. شكرا، قولهم شكرا. والله يا صحاباتي ساي اسكت صح خليني نهضر. قلت لكم نولي نتبسم بلا ما نحس بروحي. والله راني كي نبدا هكا ندير لكم في المونتاج ولا نتقلق وينتا نجي ونحط لكم فيديو، نحس روحي راني مقابلتكم ونهضر معاكم. شوفوا لي لهنايا هذه التفريشه الاولى، شوفوا لي la couleur جات وحدها. انا كنت باغية ال gris، كي رحت هاد الموديل وكنت باغية تاع 4 مخايد صغار، بغيت نبدل تاع 2 درتهم، تاع 3 درتهم، قلت لهاد الخطرة نبدل الموديل. شريت هادو يجوا 4 مخايد صغار كيما شفتوا، شريتهم معمرين ومن الداخل جايين مغلفين، سما تقلعي المخدة تغسليها وتعاودي تركبيها. خلوا لي رايكم. حاجة الاولى في على la couleur، قولوا لي شابه ماشي شابه، الا عجبتكم ولا لا. انا في البداية شوية هبتها، من بعد والفتها c'est bon. المهم جات غاية في الدار وكل شيء. لهنايا كما راكم تشوفوا حطيت الطابله وال tapis درته في ال gris، ما صدتش هكا، بغيت tapis clair وفيه هاد la couleur ال bleu، هكا ال bleu، بصح ما لقيتش، ما كاش، وبحكم التفريشه فيها ال gris ما شريت ال tapis في ال gris كما راكم تشوفوا. لهنايا حطيت هاد ال tapis عند الباب، والليزر بدلته، كنت دايرة ال blanc، من بعد ما عجبنيش قلت انا راني دايرة ال bleu ال gris ال blanc، قلت الليزر في ال gris يجي احسن. اعطوني رايكم نتوما في ال gris جا شباب ولا في ال blanc؟ اعطوني رايكم في كل حاجة، في ال tapis، التفريشه عجبتكم ما عجبتكم شيء، قولوا لي رايكم الصريحة. اللي ما عجبتهاش تقول باللي ما عجبتنيش. صالون متواضع عادي قد اللي نستقبل فيه ضيافي كيما نقولوا مبدئيا حبوباتي. لهنايا كيما راكم تشوفوا جيت ندير recette تاع كاطو. كيما نعرفوا حنايا كي نسكنوا سكن جديدة يجوك ضياف يباركوا لك، الحباب اللي يفرحوا لك يجوا يفرحوا معاك bien sûr. et bah قلت ندير شوية تاع الكاطو. كنت بارطاجيت معكم recette الاولى في الفيديو اللي فات، هذيك بزاف شابه، اللي ما شافتهاش ترجع تشوف الفيديو اللي فات. même بارطاجيت معكم التكملة تاع المشتريات تاع الدار جديدة ورمضان، راني جبت لكم رمضان يجري. المهم لهنايا كما شفتوا درت رطل دهان، درت البيض 3 صفار وحبه كاملة، ودرت مغرف صغيرة تاع la vanille، وراني بعد ما دوبت نعجن فيها غير بيدي كما راكم تشوفوا. انا موالف شوفوا زدت la pâte sablée نبغي نديرها في ال pétrin، مرحلة وكاع هذيك ال glace، ونبدا نزيد هذاك الكا تاع ال pétrin تدريجيا. معي نحوس عليه من وحده نوفا لهنايا، النوفا ما تزيدوهاش حتى ديروها مع الفرينة باش زعما تمشي لكم غاية مع الكاطو، ما تقعدش هكا دايرت لكم كل حبيبات هكا في وسط الكاطو. المهم هنايا نبدا نلم في الكاطو تاعي ونزيد في الفرينة حتى نتحصل على القوام المطلوب. الكاطو بزاف اللي تتلف لهم كيفاش يعرفوا باللي ال gâteau c'est bon. جيبي العجينة ديريها هكا كويره، شوفيها الا ما كانتش متشقه كما راكم تشوفوا هذاك هو الكاطو تاعك ولا العجينة تاعك راهي واجدة. شوفوا لي العجينة كيفاش جات sablée وطريه. نخليها لهنا على جهة ونجي نوجد باش نحلها. لازم نحط هكا sachet من تحتها و sachet فوقها باش نحل العجينة تاعي. انا نخدم لهنايا ب les sachets تاع الديول. انا كي نشري الديول ال sachet تاعه ما نقيسهمش، نصيبهم هكا في الكاطو، في المسمن كي ندير مسمن نغطي بال sachet تاع الديول. خير من اللي نغطو بهذوك الساشيات اللي ب les couleurs، هذوك ماشي ملاح وماشي صحيين. هذا يبقى بلاستيك، يبقى غذائي. ولا ديري papier film زعما باش تحافظي على ال papier film ديري هذه. l'essentiel لهنايا كيما راكم تشوفوا طبعت، انا درته carré، طبعته وندخله للكوشه، نشعل عليه من تحت، كي يطيب من تحت نخليه غير شوية يتحمر من الفوق، ماشي يتحمر غير قد يطيب غير تما، ونطفي عليه. ولا هنايا نجي نوجد واش رايحة نفارسي هاد الكاطو. عندي لهنايا درت لكم، شوفوا لهنا درت لكم بلا ميزان على جال اللي ما عندهمش الميزان، كاين بزاف تقول لك ديري لي العبر بلا ميزان. هنا 125 غرام تاع الدهن، قسمت تسمى نص رطل تاع الدهن يجي باين مقسوم على زوج، يجي كي يجي محطوط يجي هكا 4، يجي كل ربع وحده كيما نقولوا. نتوما دو زوج، سما دي نص القابسه تاع الدهن وقعدي تزيدي لها في السكر تدريجيا. انا زدت لها 6 مغارف هكا تاع السكر، قعدي تطلعي فيه بال batteur ما تحبسيش حتى يطلع لك. شوفوا في البرد غادي يشيطكم، ما يبغيش يطلع parce que علاه الدهان يكون بارد. عادة انا درته دوره خفيفة في ال micro-ondes قد لي شوية طلق روحه وخرجته باش ما يغبنيش. زدت له هنايا la pâte arôme تاع الكراميل parce que ال gâteau رايحة ندير فيه الكراميل، وزدت له لهنا زوج مغارف تاع غبرة. نجي لهنايا كيما راكم تشوفوا هذيك شوية تاعي انا toujours اسمها هذه ندير هكا حبه مع حبه لي مع زوج مغارف تاع الشونتي باش درت لها ال goût تاع الكراميل. درت لهنايا la crème اللي خدمتها كاع في les côtés ونعمرها في الوسط بالكراميل. درت انا توفيا كراميل، اللي يبغوا يديروا النيسلي ديروا النيسلي. كيما راكم تشوفوا نكمل كاع الحبة تاع الكاطو اللي عندي ونجي لهنا. شوفوا ندير له هذيك la crème au beurre كاع من الفوقه في les côtés، ندور على الحبة تاع ال gâteau à part وين ما نحطوها اللي ما نديرش، ندير هكا في les quatre côtés ومن الفوق، ونرمده كاع في الكاوكاو effilé ولا لوز effilé اللي كنت حمصته كيما راكم تشوفوا. ديروا له هذيك اللون الذهبي بلا ما تحرقوه. لهنا كملت كاع الحبة تاع الكاطو اللي عندي، نجي ندير شوية تاع الكراميل من الفوق باش نحط هذاك الحبة تاع التوت. شوفوا لي الشكل تاعه شحال يجي شباب ما شاء الله. même ال goût تاعه، شوفوا ال goût تاعو رايح ال tranche pâtisserie هكا، تحسي روحك راكي تاكلي في tranche، بزاف بنين. la pâte هادي بزاف طرية تذوب في الفم. هاد la pâte تاع ماما الله يرحمها كانت تديرها، احنا قاعدين نديروها غير هي نديرو بها الكاطو هكا كيكون ب la pâte sablée ولا الصابلي تاع ال confiture تاني نديرو غير بها. قاعدين شادينها غير هي parce que la pâte بزاف شابه وناجحة 100%. ولا هنايا جيت ندير لهم العشاء. شنو نديرو للعشاء؟ نديرو البيتزا، البيتزا السهلة المهله اللي تسلكك بعد ما كنتي ديري في الكاطو والعيا والتعب وكل شيء. هذا ما يسلكك. شوفوا عندي لهنايا كاس تاع الحليب دافي، 6 مغارف تاع الزيت، مغرف كبيرة تاع السكر، مغرف كبيرة تاع الخماره، نخلطهم بال fouet حتى تذوب لي هذيك الخميره. كيما نزيد الفرينة تدريجيا كيما راكم تشوفوا غير بالمغرف وتقعدوا تلموا. شوفوا مع الحليب يكون دافي. الملح انا toujours نخليه حتى ندير الفرينة باش ندير الملح ونقعد نخلط. شوفوا ما تعجنوها بيديكم ما والو، غير ب spatule كيما راكم تشوفوا وهي تلمت لكم. الفرينة تقعدوا تزيدوا تاني حتى تتحصلوا على القوام المطلوب. شوفوا البيتزا عمركم ولا تيبسوا لها العجينة تاعها، العجينة تاع البيتزا toujours تجي تتلاصق في اليد، وتعاونوا رواحكم دائما بالفرينه. كنا نقعدوا نشوفوا كاع اللي يديروا البيتزا، كاع اللي نتفرجوهم les recettes، تلقاي الفرينة لازم تكتري باش تحليها. علاش؟ parce que العجينة تاعها طرية بزاف وتلصق، كون ما نكثرولهاش الفرينة رايحة تلصق لنا في ال potager تاعنا. هذه هي السر تاع العجينة باش تجيك شابه. ديريها طرية، خليها شوية تتلاصق في اليد. لهنايا كملتها، خليتها بلعت عليها كما راكم تشوفوا، نخليها تخمر باش عاد نعاود نولي لها la sauce. ما بغيتش نطول عليكم من الفيديو، ما كاش اللي ما تعرفش طيب la sauce. طيبت لهنايا la sauce. ولا هنايا الدجاج تاعكم الا كنتو باغيين ديروها في الكوشة، ديروا له غير les épices وتحطوه خضر فوق البيتزا ويطيب عادي. بصح انا راح نطيبها لكم في الطاجين. في الطاجين نخاف ما يطيبليش، على هذيك نطيبه باش نكون متاكدة باللي راه طايب. لهنايا العجينة تاعي بعد ما خليتها ارتاحت واحد قولوا بالك واحد الساعة ولا، parce que عجنتها وخليتها. شوفوا la pâte تاع البيتزا مادامها تريح مادامها تجيكم شابه. لا بغا تعجنيها الصباح وتخليها تريح حتى تدخليها في الفريجيدار وتخليها تجي ما شاء الله. انا des fois تقعد لي العجينة ندسها في الفريجيدار، غدوه من داك نخدم بها البيتزا تجيني خير من تاع البارح اللي درتها. العجينة تاع البيتزا تبغي الراحة بزاف. l'essentiel الا هنايا كيما شفتوا نعاون روحي بالفارينه ونحل العجينة تاعي. شوفوا انا درتها بيزات غير صغار، اللي تبغي الخبزة تاع البيتزا تاعها تجي كبيرة ولا طاجين تاعها كبير كبري شوية البيزا. كما راكم تشوفوا لهنايا بعد ما حليتها نديها نحطها في الطاجين بعد ما كان حامي. بصح كي يحمى نقصوا للنار باش ما تنحرق لكمش. نطيبوا الجهة ونقلبوها، الجهة الطيبة هي اللي نبداو نحطوا عليها la sauce باش العجينة تاعكم كي تاكلوها تحسوا بها باللي راهي طيبة، ما تقعد لكمش خضرة malgré العجينة جاية رقيقه زعما طيب طيب. la sauce جينا للسر تاع la sauce. شوفوا غادي نعطيكم كاع اسرار البيتزا وتجربوها كيما راني نقول لكم. الا ما خرجت لكمش الشابة والبنه تاعها كيما تاع برا، عاودي ولي لهذا الفيديو وقولي لي خسارة عليك البيتزا ما خرجتش شابه. المهم la sauce ما تكتروش la sauce في البيتزا. كاين بزاف اللي يديروا البيتزا في الدار يعمروها ب la sauce، ما غاديش la sauce ولا بصح غادي البيتزا ما تكترولهاش la sauce. المهم كيما شفتوا من نخرجوا la sauce بيتزا برا ولا نشروها من برا ما كاش la sauce بزاف، غير مسحينها هذا مكان وتجيكم بنينه. شوفوا لي درت لهنا داك الدجاج اللي كنت درت له la marinade عطاها بنه على بنه والله. شوفوا زعما بيتزا متواضعة جدا وجات بزاف بنينه. جربوها وعطوني رايكم في les commentaires. شوفوا البيتزا كي تعرفوها باللي ناجحة كي ترفدوها هكا وهذاك ال tranche يهود. شهيتكم في الجنة صحاباتي، والله غير انا درتها وكليتها وعاودت تشهيتها. شهيتكم في الصحة ان شاء الله. جربوها واعطوني رايكم حبوباتي. وصلت لنهاية الفيديو تاعي، ما تنساونيش بالتعليق تاعكم شباب و j'aime والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل الجديد. ما بقى لي غير نقول لكم نبغيكم نموت عليكم. سلام.